صباح الخير. فين الخبز؟ يا بنات كي راكم؟ وحنا بالشمس. بلا ما تتحملي. كي راكم شيرات؟ كي تجيبي ناكل شوية مرقاز، نموت على المرقاز تاع البلاد. جميل. ها هذا في طاولة. لا ما يبغي لا ياكل ولا يرقد وقيل. قلت غير كي ناض كنت مرقداته. الشمس. جبدك خالتو جبت ربك. نطيب لك ونرفدك وندير لك كلشي. ها كلشي نقصك. ها اختي. ها اختي ما كاش كيما الخبز، خليها غادي تتزوج. واه قلت لك صباح الخير، زعما صباح الخير هذا وين نص؟ هذا وين نص؟ ها البنات ثلاثة تاع les commentaires، خلايا وين راكم؟ ها وخدي وين راكم؟ كي راكم شيرات؟ حامل. ها؟ حامل تاعها زين. ماي جاد. يجي راه غير الفوز هبلني. هذا غير قاعد هذا. قلت غدا وخيا مونجي. كي راكم البنات؟ كلشي مبروك، سلمك حبيبتي ربي يخليك. قالت لك tu fais que manger c'est grave. اودي بعدو غير تعسوا نتوما كي الخرا. ما يعرفوش هذيك الساعة. انت ما تاكليش وما تخريش في كوريا. داري في الخرا. ما طلعوش طلعوا لي اربعة تاع les commentaires commentaires تاع نوسي. je fais que manger je fais que الخرا تعطي الخرا وجا الخرا. ايوا حوا. وعجبتكم راس الخامجه اللي هنا يكون راسكم. وجوه الشر، وجوه الفقر، وجوه الميزيريه. انا ما تبغوش واحد ياكل راسك ان شاء الله مع عينيك، ياكل راسك ونريحو من الناس اللي كيما كيفكم في الخرا. ناكل غير في المرقات وفي البيضة الزبل. عشاني ناكل ولا ناكل فيه مش عشاني ناكل. حبوبه جدكم خايله رد عليها. هاد الناس نترشق بيهم انا، راني فوت بها الوقت. البنات قالت لك علامة البلاد ديروا الجام. البنات شديروا في التحضيرات تاع الخطوبة؟ قولوا لنا التحضيرات تاع الخطوبة شديروا. واش كنتزوج direct؟ قولوا لنا البنات التحضيرات تاع الخطوبة، عطوني des idées هكا ماكله شطيبوا شتلبسوا اللي ما عندنا journée chargée. قالت لك ريم خرجتي من تيك توك فيه الزبل حاجة اختي حاجة سامعين ندير رشقه برك. قالت لك عندك الحق والله العظيم كنا تقول لي ما تاكلنا والو الزبل اللي يشوفوا دا حاجة في فمه يبلع حاجة وياكلوه ياكل ريسانهم. عاودي قلت لك هادو نترشق بهم. نسيت العزاب فيك اختي ما تربحي ما تعصري. الزبل خبز طاح المرقاس طاح حسها الشيطان الشيرات معليش ناكل الحسها الشيطان البنات. من فم الشيطان لفمي والله من فم الشيطان لفمي. مامي تاكل ها والله عطوني افكار البنات. ناكل راس راسي وان شاء الله راسي راه صح ان شاء الله ناكلها لكم عليا ميطره تاع الكفن، ميطره الكفن عليا وعد عمر، ميطره الكفن عليا. ناكل راس وسيم ان شاء الله. انت عارفه روحك. يا البنات اعطونا افكار شنو راكم ديروا كاع في الخطوبة. وينو سلمك حبيبتي سلمك. امي حلو شوية. بسم الله. قبل خريه كيما هذه اللي تجيب لك الموت. انا شارقه وما نطلقش. شارقه وعمري تخرج وما نطلقش شي. خالتي ربي يخلي لك ولدك، مانيش عليك اختي، اسمك سهام. ندير كومونتات وعايرتنا مع خالتك تاكل كلشي. عطيني الجو، عطيني الفريجيدير نجيب لك مصيبة ان شاء الله. نجيب لك السرد اخلايا كرهتينا تاع الله يدير. جينا نخلصوا على وجوه الشر. ما طريقه ماما طريقه. بنين هذا ما فيش سكر. شتي كي بنين؟ وخطوني كاع هادو خرا. لا يا عينكم كي قاطعه. اعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهمه ومن كل عين لامه. الله يعطيكم العمى، حاشا الناس الزينة العمى ان شاء الله. تقول تهود والله والو، والله والو يا البنات. غاصني ça va غاسني. صاحبتي هنا غاسني. دوك يبداو يعايروا فيها المدودين الخانزين. والله يحصلوها خالتهم، والله بعينيهم يحصلوها، الرزق يقلعوه بعينيهم جدهم. ها والله الناس ما يقولكش الخير، هذا مبغضين هذا. هاش الناس طيبة. عطونا افكار. قلت لك حطي ال jus ومملحات وفواكه. بصح يجوا وقت فطور، فطور شنو نطيبو؟ قلت لك commande ال gâteau. صح مرقاز حار تاع البلاد بنين. عينيكم حارين ماشي المرقاز، العينين حارين اختي. مرقاز normal. انا مالفين عجبتني واحدة الهريسه كي بنينه، دوك نشري منها، كليتها البارح في بالعباس صورتها. قالت لي من بعد هضرت تحصل لك. اختي ما عندها ماكله. انت حوراها، انت عابرة. في الصاله واقيلا. عطية حبيبه يكمله. ما كملهش؟ شي بالعباس البارح 120 وما بغاش ينقص لي. قلت له نقص لي، قال لي هادو هما les prix تاعهم. قلت له pharmacienne نتاعي عطيته دراهم، قال لي علاش ما كنتش فرحانة؟ قلت له ما نقصتليش، وكي بغيتني نخرج فرحانة ما نقصتليش. فهمتوا؟ ديروا ال j'aime البنات. قالت طيبي الحلوة باش تبداو بالحلاوه. سلمك عمري ام الاء. سلمك طيبي الحلوة لا والو، خلينا في البلاد وكلشي ينباع، تروحي طيبي الحلوة يا عمري. هذه كاع ما كانش هادي. قالت عندك الحق وخليها لك ب20,000 بركة. ماذا بيا اختي؟ والله ما بغا، والله لا 120. قلت له نقص، قال لي هذاك هو ال prix. قلت له باش تربح la clientèle زيد شوية دراهم، زيد 10,000 ولا زيد 5,000 ولا حشيها les clients. قال لك هذا هو ال prix. هذه 120 وشريت واحدة اخرى قال لي 130 تاع فيرزاتشي خضراء. تلاقيت البارح متتبعين فيا بالعباس غير ما درت ال live. والله رحت فطرت، رحت لل restaurant بيزا داك الشابة تقول انا فيها الزطله، قلنا في الطريق دخنا والله العظيم لا بصح بنينه. كبنينه هذيك البيتزا تقعد في التاريخ جاتكم. والله لا غير متتبعه مسكينه ورات لي. ورتني وين. دوك نوريها لك حبيبتي كريمه، دوك نوري لك ثاني الاخرى. قلت لك هذه غير متتبعه لقيتها هي وبنتها، هي ورات لي. قالت لك جايين يخطبوا ويفطروا. هاو normalement كيما هاك اميره، لا يجوا معاها مول الفطور الخطوبه. انا ما نعرفش البنات، انا كي يجيو خطبوني جاو من فرنسا، فهمتني؟ صافي هادو منا من الجزائر، هاي زعما من الجزائر جواديه، هاي تخبرت فيكم من الجزائر، قالت لكم Alger. ايه عمل الفطور، قلت لك باينة بلي فطره، انت هو كتضرب على عزوجتها اختك، باينة بلي فطره نوضي طيبي. قالت لك ديري حريره وبسطيله ولاد شاولي، هادي ولاد فاغي، شه ولاد فاغي محمر، ولاد فاغي محمر، شكون هذا ولاد فاغي محمر؟ قالت لك ديري حريره وبسطيله ولاد فاغي محمر تاع لحم برقوق بالمشماش والاناناس والبوراك. في الاول كي يجوا حطي مملحات و الحمد لله صافي سامحوا لي، ودينار ديري les verrines والله يسخر دينار ديري، والله ما فهمتك يا عمري. قالت لك ديري حريره وبسطيله فهمتها، ولاد فاغي شكون هادو؟ ولاد فاغي المحمر اختي هادو ما عرفتش. قالت لك زعما محمر تاع اللحم هكا والبرقوق، ندير محمر بالبرقوق هكا كي شغل هذاك الطاجين تاع المغرب بنين هذاك، وتزيدي فيه اللوز مقلي، اوي وانا نضرب في البيض، هما يجوا ياكلوا ال farci وياكلوا المحمر ولاد فاغي مش عارف شكون هذا. قال لك ديرهم ولاد فاغي محمرين، شكون هذا ولاد فاغي محمرهم؟ قالت لك والله كي نشوفك تاكلين نجوع، الله لا يجوعك عمري، الله يعطيك كل خير ويفرحك. قالت لك فطور حريره سلطة فيها كلش، بوراك و les salés، طبق رئيس الدجاج farci ب la sauce blanche و champignons، دجاج farci ب la sauce blanche وال champignons واللحم محمر. صح خبروني هذاك الدجاج كي نديرو له، نقطعوهم في الطابله ولا قبل نحطوه نقطعوه ولا؟ عطوني افكار البنات، عطوني افكار. قالت لك ديري متوم حريره حميص سلاطه وبرقوق. قالت لك انتي انتي ما تاكلش معاهم يرحم الشوابي، قولي والله وسام ناكل معاهم ولا لا؟ قالت لك باينة هادي اختي تاكل، اختي محمر والحريره، اختي عايب لكم الله وكاع. لا لا ما نجيش والله بعيد، ما نعرف بالك نصور لكم. قولي البنات كيف هادي دروك ما نجيش ما ناكلش معاهم، عيب اختي. يقول لك ثاني صحتنا حتى وانا كنت نسحر. انا خماج قديم عندي مليون، انا قديمة في ال domaine، انا كاع نعلمكم كاع ولادي نتوما les anciens يخبروكم اللي عندهم كارطه تاع المجاهدين معايا. انت جديد في وسطنا، صافي خامج جديد ودخلت في وسطنا. والله عادي راشد، هو راشد وعطاك الحس، راجل جهلتيه، قال ديري بحالها، خليها ديري بحالي، ضربي المركز اختي تاع البلاد، شوفي بنين، شوف ديك الصوص. قلت لك عارفه كاع شبات خلايا، ما نعرف لا يتفرجوني، خطيبها يتفرجني بصح ما هو كاع ما نظنش. على بالكم تقابلوا اختي كي ندير لكم. هاي قالت لي اختها تبعك، اسمعي اسمعي يا مدام، هم تغملوا لي اختي. نجي عليكم live، راني نتخيل déjà فيها، راني نتخيل كي شغل ديتو اختي كنا وغبنتوها مع بسلامتي عندي القرزي، وكاع يعجبهم القرزي تاعي. واي تبرادي، surtout كي نتعاشرو ونولو نعرفو بعضياتنا. surtout كي نتعاشرو ونعرفو بعضياتنا، يما خيتي وتنوضو تغبروني اختي وكي ندير لكم وعندي عين وحده. تخيلوني كي شغل انا العزوج. قالت لك تحمست، وانا تاني تحمست اختي. انا عندي عين واحده، انا القيره نوضها على اختي. انا غير يجوا عندي معليش، يجوا عندي يعايروني، يجوا يقولوا لي كنت مازال ساكن، مازال ما جاش خطبه. يجوا يقولوا لي اي عفسه، بصح يجوا يخربوا في اختي، ولا ينووا يحقروا لي اختي، ولا ينووا يقولوا كاش حاجة لاختي، غير ينووا برك تتفرجي. البنات portable حمر، حطيتكم هنا في الحمام، حما ال portable، حما حما البنات، قارعوا نديركم هاك واقيل حما شيرات. هو حما وانا حميت دروك بالتحمس وراني لاقي ما بغاش يبرد ال portable. كي ندير له ال portable هي يلاقي. درتكم في الشمس. ها ال portable راه يلاقي. ها الشمس ساكن جنب الشمس. ولبسها بلاص. انا ما عنديش خلاص لا عين لا زواج. ان شاء الله ربي يجيب لك عمري. ربي ان شاء الله. مش عارفه الا كنت تسمعوا فيا البنات parce que انا عندي portable راه يلاقي. ان شاء الله ربي يرزقك حبيبتي. راكم تسمعوا فيا البنات، ديروا ال j'aime يرحم والديكم. انا portable راه يلاقي ما فهمتش علاه والله، لا راني هكا الاخر ثقيل، l'image جاي ثقيلة. اختي ان شاء الله ربي يفرح كل وحده، والله لا نتمنى لكم الخير من قلبي، وحتى وحده تكون تتبع فيا ما تبغينيش ماهيش متزوجة الله يجيب لها برنوس الستر، واللي ما عندهاش دراري الله يعطيها. اختي والله نتمنى الخير كاع الناس. اختي انا قلبي ماشي مبغضي ولا نكره الناس ولا لا. اختي انا لساني طويل برك، لساني متبريه منه قد هاك، الله غالب انا نقولها، لساني هاك الله غالب، هذاك ما دار فيا ربي، دار فيا طول ولسان. قد طولي قد لساني. بصح والله نتمنوا الخير كاع للناس حبيبتي، ربي يهنيك. يا صاي رجعت، ها شتي قال لك هضر وتصنت للفعل، قال لك رجعت وان شاء الله نرجعوا لله، قولوا امين. ها والله اختي، ها اختي والله انا نبغي كاع الخير للناس، ربي يفرحكم كاع العزبات ان شاء الله، اللي عندها شي صاحب تتزوج معاه. ها اختي كاع وكم صحابكم ان شاء الله تتزوجوا، قولوا امين البنات، قولوا خلا ضربكم والخاليه ونجي نعرس. ها الشيرات نجي نعرس في عروساتكم. ها والله ما نديركم ال live، ما تخافوا ما والو، ما نديرش ال live كي نجي نعرس عروسات الناس. انايا ندير لا درت ندير روحي فهمتوا، ما نديرش الناس نبين الناس ولا لا عيب ما جاياش فهمتوا، نبين غير روحي بزاف نوريكم زعما شي لبست ولا. بصح الناس عمري لا بينت، انا برا في الزنقة وما نبينكمش، بينكم غير كي يكون في فرنسا. انا نعرف بلي هنا الاغلبية بصحابهم وكاع تقعد رافده ال portable تيكذبها بوها، بلي رافده كي كاميري في وحده في les réseaux sociaux يكذبها الجار، يكذبها مش عارف شاه كيما هكا مع صاحبها ولا نعشيو بمخضتها الباويه كاتلينها على رقبتي. لا اختي لا، قالت لك الموت عليك قانون، الله يحفظك حبي ربي يخليك فهمتوا. حبيبتي يا حبيبتي. المهم صح هاني الحريره صاي بانت، قال لي خلي ماما كي تجي نهضروا كاع في راه نديروا ال live ونشاركوا الافكار ونجيب ورقة وستيلو ونكتبوا فهمتوا. قالت لك نكون في غمه نشوفك نحي الله لا يخليك ان شاء الله في الغمة حبيبتي، وربي يفتح على كل انسان يا ربي امين. ان شاء الله كل دار تدخلها فرحه، والله فرحه كيما باغيها بالك، يعني pas forcément يكون الزواج. كاين اللي بزاف ما يبغيش الزواج، كاين اللي شحال من وحده نعرفها انا كي تقولها الزواج تقول لك لا اله الا الله محمد رسول الله، ما باغيينش. après كل واحد حر في حياته فهمتوا، كل واحد حر في حياته. alors هذه هي البنات. قالت لك ربي يهنينا ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ربي يهني كل واحد والله العظيم، الله يهني كل واحد. شوفي الصحة برك، والله كي تكون الصحة كلشي يجي من بعد، والله لا كلشي يجي من بعد. قالت لك والله نعرضك ني مخطوبه مازال العرس صح بصح، والله غير نجيك الا كنت هنايا زعما، والله الا جيتك حبيبتي نجيك اختي، نجي والله الا جيت اختي ونفرح مع اختي وكاع ونوقف معاك الا ما عندكش حد يوقف معاك. والله الا وقفت نجيك بدعيتي، ما نجيكش لابست لك القفطان ولا فهمتي، نجيك بالبدعيه حبيبتي، نجيك بالبدعيه ونجي نعاون اختي كي شغل راني نعاون في وحده من عائلتي انا هاك. هذه هي عقليتي انا كي نروح للعروسات هكا زعما تاع وحده ما عندهاش ولا، انا في عائلتنا هكا، انا عندي مرت خالي عروساتهم ما ديرهمش في la salle، ديرهم في الدار، عندها فيلا كبيرة وتكري الخيمة وتبلاصيها في دارها فهمت. هذوك الديار هكا تاع les étages وكاع هنايا، هي دير خيمة الفوق وتجيب الكرسي تاع العروسة دير في دارها. والله لا كي نروح عمري ولا لبست حاجة ولا لا نروح بالبدعيه، نروح ندايا معايا صوالحي وكاع، بصح ما تجينيش ما نعرف نقول بلي شغل ماشي صاله، رانا في الدار يجوا الناس لابسين والعائلة يلبسوا كاع. والله لا نقعد بالبدعيه وبالشنقله ولا يقولوا لي ريم ال cortège روحي لبسي، والله البدعية والطابليه ونروح نعاون اختي، اقسم بالله الا دي عقليتي. خاطر رحت عند فاميلتنا في ندرومه، عندنا فاميلتنا في ندرومه، كانت كي شغل تعرفنا عليهم الاول مرة، هيا رحنا عندهم، كان عندهم عرس، c'était l'occasion باش نتعرفوا عليهم وكاع. والله لا ديت قشي وكاع درنا ال cortège. والله لا كي دخلت يا اختي تحاسبيني بحق هاد النعمة اللي راهي قدامي، ولا راهم هنا يخبروك اختي. لبست البدعية والله العظيم شنقله وما جبتهاش، tellement اللي نضريت مكراعي قعدت نتمشى بالحفا. والعراس تاع الديار ماهوش كيما العروسات تاع الصاله، كاين ال serveur يعاون وكاع، فهمتوا؟ كاين كيما حنا نقولوا العروسة تاع الدار في توقفي، لازمك توقفي. ايا نروح نوقف معاهم ونطلع الفوق ونحطوا نعقل. كانوا يقولوا الفلفله، جابوا الفلفله يقولوا الفلفل ناس نضرومه، ايا يقولوا الفلفل. ايا ونقول لهم وليت انا وليت نهضر كيفهم، ما جاتكم قعدت معاهم 4 سوايع وليت نهضر كيفهم. والله بصح فات عرس ما شاء الله، والله ربي يهنيه. والله ما على بالي لا عنده دراري ولا لا، ولا ما عندهاش ربي يرزقه ما شاء الله. والله العظيم ça fait plaisir حبيبتي. ها والله قالت لك قولي لي اختي كي ندير نطلع ولدي بوه راه مسجله في الطالبان، نصحيني اختي. قولي لي اختي كي ندير نطلع ولدي بوه راه مسجله في الطالبان. شنو طالبان؟ البلاد هذه ولا شي؟ ما فهمتش اختي، ما فهمتش عمري. شريتها 120 تاع قلاليل برك والله. ها شوفي، ها شريتها 120، شوفي ها تحلت من ها والصح حكيت بيطاني ولا مش عارفه حكيت منها، لقيت فيها ثقبتين. ها نوري لك اختي، ن partager معاك الزينة والدنيا. عاد ورا هذيك الثقبه قاري قاري نحوس لك على هذيك الثقبه. كنت عند la coiffeuse الساعة نكوافي، ايا وحكيت، كي حكيت لقيت ثقبه. وين راكي هي الثقبه؟ والله ما لقيتها شيرات، والله الا لقيت ثقبه هنا. واهي ها الثقبه ها، والله العظيم 120,000 وزيدي ترقعيها. مرحبا بك عمري، يجي نهار وتبغيني حبيبتي. قالت لك فطال طاليان، طاليان قريتها طالبان فطاليان. هو يدير لك كيما فرنسا واقيلا، انا ما نعرفش اختي. كاش وحده فطاليان هنا تقولها شيرات. راني في الجزائر، ماها راني في الجزائر البنات. كاش وحده الاخرى، كاش وحده عايشه في الطليان. انا نعرف فرنسا كيما انا درت regroupement familial. السيد مسكين باصا معايا، دار لي livret، ها خرج ال livret، ها دارت ريما الاخر. قالت لك باباله مسجلو يعني في الطليان باباله شيراتي. انا مانيش نفهم يا ما راكوش تكتبوني نيشان، ما فهمتش هذه باباله شاه. ما شاء الله منورة، سلمك حبيبتي ربي يخليك. انا درت regroupement familial اختي، ما على باليش كيفاش طليان، ما نكذبش عليك، يمكن كيف كيف. Après la paperasse كاع ما نعرفش اختي، سقسي البنات الا كاش وحده عايشه في طليان تقول لك اختي. انا والله ما نعرف حبيبتي، والله وجيت نعرف نقول لك اختي. انا ما نعش عليك عفسه كيما هذه، surtout حاجة الكواعت اختي. نوريك انا ما وراوليش اختي، بصح نوري نفضحهم المخنزين. الحمد لله يوسف، والله الحمد لله خويا، الله يحفظك، بارك الله فيك، الحمد لله. قالت لك وين في الجزائر، واش ولاية راكي؟ وهران. وهران تا ولا حنا ال virgule، حنا ما مدخليناش مع وهران، مدخلين نيوفاتنا بالسيف صافي كيما سيك. كي تقول سيك مين يقول لك حنا وهران كيما هكا اختي. انا livret قعد لي 6 شهور، بصح كل وحده وكيفاش. هي هاد جهاد جهاد قالت لك هادي باباه مسجله في الطليان، ما تضحك ما راكيش تفهمي صاي. والله غير فهمت منى، ربي يلم شملك عمري. الا انتيا والله ما عقلت على الاسم، الا انتيا ربي يلم شملك ان شاء الله مع راجلك ان شاء الله، وتدي ولده ويفرح به ويكبر حدا ابوه حبيبتي. والله ما حتى هكا ما يكونوش كاع المشاكل اختي، وتكوني بعيدة كي شغل على ولادك وكاع صعيبة صعيبة حبيبتي. ان شاء الله يلم شمله مع ولاده ان شاء الله يا ربي. قالت لك ريما كيف بطي وريها لي متاقد وحشنا. دوك نخرج حبيبتي ونوريها لك. انا رايحة البنات نروح عند واحد الحانوت نشوف الصوالح ان شاء الله نوجدوا فيها رحبه ان شاء الله. اي والله يعطيك الح، امين يا ربي ياسر، ربي يخليك خويا شير normalement، ربي يخليك خويا الله يحفظك. قالت لك ما فهمتش عنوان ال live. يا خليا انت تاني ما كنتش تفهمي كيما انا اختي، هم جايينها خطابه. قالت لك في اوروبا كيف كيف قوانين. قالت لك زهره، قالت لك كيف كيف قوانين، لازم هو يدفع، لازم هو يدفع ويدير لك هذاك ال regroupement familial. بصح هذاك ال regroupement familial انت ديري هنا في ال consulat، هو يدفع كواعته باش يجي هذاك livret de famille تاع طاليان. مع بالي كي تصوريه لي نشوفه. ها اختي حنا نبغوا نشوفو découvrir. قالت لك واه نيشان انا من سميك. امينه قالت لك عجباتك الجزائر ولا في الخارج احسن؟ هي اختي ارواحي لل privé نقول لك اختي، تبقى بلادنا، الحاجة اللي فيها مليحة ولا ماشي مليحة بلادنا حبيبتي. قالت لك ربي يسهلها ويفرحها. امين عمري امين. شكون هذه؟ كنزه. ان شاء الله ربي يهنيك ثاني ويفرحك يا ربي امين. قالت لك سلام البنات، ادعوا لي ربي راني مع بكيه ووهرانيه. شاه وهربه جيتيني، ربي يجيب الخير، حسبي الله ونعم الوكيل، رحمه عليكم. دعوه الغريب يا اختي. الله يفك كربتك حبيبتي يا اختي، الله يفك كربتك. والله ما نتمنى لك حاجة تاع شر اختي يا حبيبتي. شحال صعيبة دعوه المظلوم. وكلي ربي اختي وحكيم، وكلي ربي وكلي ربي اختي، كاين الله. والله ربي لا خاد لك حقك حبيبتي، والله لا ربي خاد لك حقك اختي. اختي ما نبغيش انسان يتحقر ولا يتظلم اختي، الظلم ظلمات يوم القيامه. انا ظلموني وحقروني اختي، وكلت ربي، ربي خاد لي حقي. والله لا تفرجت فيهم اختي، ربي عطاهم الحاجة الكبيرة كاع في حياتهم اختي. parce que علاه؟ انسان كي تظلميه هو ما داير لك والو، هذيك البكيه كي يحط راسه ويبكي، هذيك القهره اللي قهرها وانت تخليها لله العالي، ربي يقول لك كي خليتيني انا ما درتيش عفسه فوق الارض، بصح خليتيني انا، وتشوفي ربي شي يدير لك، تشوفي بعينيك اختي. من بعد ما توليش تستشفي ولا تولي تعرفي باللي دعوه المظلوم مستجابة ولو كان كافرا. يعني ما تقوليش هذاك الانسان متبرج ولا عريان ولا كان في ال bordel ولا مش عارف وين كان، دعوته ماشي مستجابه. بالعكس، كي يكون الانسان لا بغى كافر، طاشو كافر، كافر ما يامنش بالرسول صلى الله عليه وسلم، ويكون مظلوم ويبكي لله العالي، parce que هادو اللي يامنوا croyants، فهمتوا؟ كاين athées اللي ما يامنوش كاع، عندهم كلشي la nature. هادو اللي يامنوا تخليها لله وتشوفي بعينيك اختي. وكلي ربي اختي، ويا حوجه القهره شحال واعرة اختي. انا نخاف الانسان كيكون كيما هكا، والله الظلم ظلمات يوم القيامة اختي. وكلي ربي اختي، وكلي ربي وما تبكيش اختي، والله حتى شده ما تدوم اختي. يا ما بكينا يا ما بكينا، والحمد لله حبيبتي. استغفر الله يا ربي. قالت لك قولي حسبي الله ونعم الوكيل. مبروك سلمك حبيبتي سيرين، ونعم بالله. والله الناس ما كاين الناس ما على بالهاش، كي شغل تقول لك يحسبوا عادي، فهمتي؟ يحسبوا normal عادي، تقولها بالك يقولوها بلا ما يعبوا بالك. انا قلت لكم خطره قلت كلمة وجات عندي وحده من موراها، قلت شغل هذيك الكلمة قلتها غلطت فيها، والله لا وحده commentات لي في هذيك العفسة، ما راحش نعاودها باش ما نضرش الناس. بصح هذيك الكلمة كي شغل c'est vrai كنت غالطه فيها، كنت غالطه هذيك الكلمة ما تقالش، parce que كاين ناس بزاف ماشي غرضهم، فهمتوا؟ كاين ناس ماشي غرضهم. قلت لك ربي يهنيها وكلشي مبارك. سلمك مريم، ربي يخليك عزيزتي. قلت لك ربي يهنيها ان شاء الله ويفرحها. امين فاتي، الله يهني كل واحد حبيبتي. قال لك نور الدين حسبي الله ونعم الوكيل، كاين الله العالي. قالت لك les immigrés يهود ما يخافوش من ربي. يمكن بالك عندك حد من عائلتك ما يخافش من ربي، يمكن وين تروحي تلقاي المليح والدوني حبيبتي، تلقاي في les immigrés الملاح واللي ماشي ملاح، وتلقاي في الناس اللي عايشين في البلاد الملاح وماشي ملاح، وهي رايحة حبيبتي. يمكن انت عندك تجربه، يعني منك انت رانا نتعلموا. يمكن انت عندك عائلتك هكا c'est des immigrés، ان شاء الله ربي يهديهم ويرجعهم للطريق ان شاء الله، ويهدينا حنا تاني حبيبتي. يمكن عزيزتي انا والله ما كي تقولي لي كيما هكا ما غاديش تزعزعي حاجة مني، علاه؟ parce que نعرف روحي كي دايرة، كل واحد يعرف روحه كي دايرة، فهمتي عزيزتي؟ كراس المحاولات، امين يا ربي. مرحبا بك، سلام على النبي. ها والله قلت لك ريم توحشتك ريحتي، الحمد لله والله الحمد لله في هاد الساعة. ام ايوب والله الحمد لله حبيبتي، الصحة برك، الحمد لله عزيزتي. ربي يكملها بالخير وفرح، امين يا ربي. c'est vrai قالت لك ديريها مليحة تلقاها مليحة، c'est vrai ما غلطتيش اختي. راني في دارنا خويا. قلت لك ربي يهنينا يهنيها ويعطيها، امين يا ربي. الماس الله يفرحكم البنات، امين. ريم كاين اللي يكرهك ويتفرجوا، كاين بزاف حبيبتي، ماشي واحد ماشي زوج، كاين بزاف. خلايا portable راه يبوغي، كاين بزاف. بصح شوفي محبة الناس، كاين ناس تحبني حبيبتي، كاين ناس تبغيني، الله يبارك. انا حتى دروك جوج ناس تعاير، الباقي كاين ناس تحبني، ربي يخليهم ان شاء الله. سلمك مليكة، الحمد لله اسماعيل، امين يا ربي. ميمان عقوبه ليكم ان شاء الله. قلت لك ربي يفرحكم ان شاء الله. والله يا عمري ايناس ربي يخليك عزيزتي. قالت كريم عندك la famille في تلمسان؟ فين دروما؟ فين دروما؟ وعدنا ربي يفرحكم ان شاء الله. تحسنا البنات les commentaires حبسوا، ها حبسوا في ايناس les commentaires، وقيلا هو يبوجي عندي ولا مش عارف. ديروا j'aime البنات، ديروا ال j'aime، وراني ثقيله، تقاليت تقاليت شيرات. ديروا ال j'aime، ديروا ال j'aime البنات، حبس عندي الناس les commentaires. ايوا هذه هي وهذا هو. قلت لك شحال نبغيك، ربي يخليك مريومه. طلعوا البنات، ديروا ال j'aime، ديروا البنات، روحوا ان شاء الله ربي يفرحكم. قالت لك مصباح راني نبعث لك والو ما ديتيش. والله ماشي حبيبتي، والله ماشي، كي يطلعوا بالخوف ما نشوفش، وخطرات يحبسوا كاع. ديروا برك ال j'aime البنات. قالت لك انا كيما طلعت كي عمري، ربي يخليك، ربي يلاقيني غير الناس كيما كيفكم ان شاء الله. البارح قلت لكم البنات كنت في معاد نحكي لكمش، والله تلاقيت بزاف تاع المتتبعين تاوعي، والله العظيم تلاقيت في ال marché وكاع تلاقيت الناس. والله كاينه وحده مسكينه دات لي حتى واحد ال restaurant وراتها لي، قالت لي كي هذا مليح روحي كولي عنده في بلعباس. والله كثر خيرهم. المهم تروحي تلقاي الناس الزينة حبيبتي، الله يلاقينا غير بالناس الزينة اللي كيما كيفكم البنات. وشاشره ثاني ما تزعفوش مني، انا نقول البنات انا في فيسبوك، الله يلاقينا غير بالناس الزينة ويبعد علينا ولاد الحرام بنات الحرام، كاين بزاف والله، الله يهدينا وصاي. قلت لك حتى انا كنت نكرهك وقلقتني ودرك رجعت نحبك. ربي يخليك عمر، ربي يخليك، ربي يفرج عليك وعليا ان شاء الله، امين حبيبتي، ربي يفرج على كل انسان. قلت لك انت ربي يشفي لي الاولاد. ايه ربي يشفي لك ولدك حبيبتي. فكرتيني بوحده متتبعه وسام، نهار اللي كنا نفطروا في قديل، هذيك مين من السوقر، وحده من الصحراء مسكينه تاني ولدها هكا مسكينه هي وعزوجتها. نتمنى ان شاء الله ربي يشافي لها ولدها. كي قلتي لي ولدي تفكرت ولدها مسكينه، تكروازيت غير معاها كيما هكا، قلت لي ماشي ريم شغل باغية تسقسيني وما باغيش تسقسيني، فهمتوا؟ او قلت لكم هادو les influenceuses وكاع يحسبوهم des milliardaires، يقول لك غادي تروح لشيراطون تتعشى وكاع، وانا كنت مجمعة غير في واحد البلاصة غير صغيرة وما شاء الله ماكلتهم بنينه تاع زوار، والله غير ما شاء الله. هي ولات تقول هذه في قلبها كيما هكا، هي قلت لها واهري مسكينه، فرحت بيا مسكينه. ربي يشافي لك ولدك وولدها ان شاء الله وولاد المسلمين حبيبتي. البنات les commentaires يا حي عليا ما راه يطلع والو، يا سيدي les commentaires يا لي صاري مدوت تبع الفيسبوك يا قلبي. البنات ما طلع والو، غادي ندير portable charge وصافي. نبغي نقصر معاكم نهضر معاكم وكاع. غير شرو منه والله ما ندير له اشهار، والله ما ندير له اشهار ولا، بصح هذا والله غير بنين البنات. هذا ال jus هذا ما فيه لا قلت لكم لا سكر لا والو، قلت لكم الملح. هيا نقول لكم بسلامه وان شاء الله تهلاو في رواحتكم. نعاودو نتلاقاو ان شاء الله البنات، راه نهار الخطوبة تاع اختي ان شاء الله راح نتلاقاو شوية هكا معكم، والله يحفظكم والله يفرقنا بلا ذنوب. حي عليا عاود رجعت.